هل ستربيه؟ جون، لا يزال والدك حياً. إنه في مكان ما من هذا العالم. إنه أفضل صياد. حققت الشرط، وعليك أن توافقيني يا خالتي. جون، سأشتاق إلى رائحتك. أنا لم أعرف أمي الحقيقية، لكن رائحة خالتي هي رائحة أمي. لن أنساك أينما ذهبت، فأنت بمنزلة أمي. أبي، سأجتاز الامتحان وسأجدك. هيا تعال وجرب مدى قوتك وعزيمتك، وإذا تغلبت على هذا الصياد القوي فسوف تحصل على مكافأة كبيرة، وإلى جانب هذا ستحظى بمشاهدة العرض الكبير الذي سيقام في المرفأ مجانا. اقترب وجرب. إنها فرصة مناسبة لتأمين أجرة السفينة. يجب ألا أضيع الفرصة. سوف أتغلب عليه. 4 متحدون ولم يتغلب عليه أحد. هل من متحد آخر يستطيع هزيمته؟ لن يتغلب عليه أحد. إنه صياد قوي. أما من أحد؟ تذكروا، من يستطيع التغلب عليه فسوف يحصل على الجائزة المالية. سننهي هذا التحدي. أنا سأتحداه. جيد، هناك متحدٍ خامس. يبدو واثقا بنفسه. استعداد، ابدأ. يبدو أنك قاومت أكثر من الآخرين يا رجل، وبالرغم من أنك غير محترف هذا جيد منك. عندما سأصل إلى الجزيرة سأحترف. نعم.
سيد، أتعرف السفينة المبحرة إلى جزيرة دورا؟ أرجوك إن كنت تعرف فأخبرني. قال سيد. سيدي، أرجوك أخبرني أين ترسو سفينة دورا؟ اسمع، إذا أردت الذهاب إلى دورا فأنا سأخذك يا بني. ستأخذني حقا؟ نعم، تعال معي. توقف! هذه لعبة معروفة تدعى اللطافة لتخدع الناس ثم تسرق أموالهم، أليس كذلك يا هذا؟ يخدعني؟ من أنا؟ ماذا تقول يا رجل؟ أنا لم أرد إلا مساعدته. شكرا لك، أنقذتني. كانت التفاحة لذيذة جدا. أنت؟ ها؟ يا إذا تحركت أيها الصغير فسيقتلك بسمه. بسبب هذا الجري المتواصل أصبحت في حاجة إلى الطعام. أوقفوا هذا اللص! توقف! توقف! أنا جائع والسمك أمامي وليس لدي نقود. سأخذها وعندما يصبح معي نقود سأدفع. سأدفع لكم ثمنها لاحقا. أنت ثانية؟ لا تنظر إلي هكذا. اطمئن، سأدفع ثمنها. سأعمل وسأسدد ثمنها وأعتذر إلى صاحبها. لم أتذوق مثل هذا السمك في حياتي. هي سرق حقيبتي. ما هذا؟ اسمع يا صغيري. ستركب السفينة وسأكون معك. ما رأيك؟ شكرا لك. جزيرة الحيتان، هيا استعدوا للمغادرة يا رجال. تحركوا.
هيا أنت، هيا توقف عن التنظيف وأحضر لنا الشاي. حاضر. لم أصدق أبدا أنك أمسكت بهذا الحيوان. يبدو أنك نسيت أنني صياد. صياد محترف. اقترب وشاهد بنفسك. اقترب لتشاهد أندر الحيوانات في العالم. عرض لأندر الحيوانات في سفينة؟ أهلا بك يا سيدي. ألديكم صغار الدببة؟ بالتأكيد يا صغير، ادخل وعندما تخرج ادفع. انظروا، هناك الكثير من الحيوانات النادرة التي جمعت من كل أنحاء العالم. أولاً سأبدأ بهذه الأفعى العملاقة ذات الرؤوس الثلاثة، وقد سمينا هذه الرؤوس ألف وباء وتاء. وهذه الضفدعة العملاقة التي لا مثيل لها. ولدينا أيضاً السلحفاة المستديرة. هذه السلحفاة إذا تدحرجت فلن تستطيع التوقف. وبين هذه الحيوانات الدب الثعلب، وهو معروف بشراسته تجاه بني البشر، وعندما حاولوا إمساكه في الغابة قتل 3 أشخاص. تستحق مكافأة كبيرة، فأنت من جلب إلي المشاهدين. كل شيء بحسابه يا سيدي. وأرجو أن يكون المبلغ كبيرا كعدد المشاهدين الذين حضروا. ولا تنسى أيضا ثمن الدب الصغير. وكيف أنسى؟ اطلب ما تريد. أعرف أنك كريم جدا يا سيدي. ها؟ هيا انصرف من هنا. هل يكفي هذا؟ زده قليلا يا سيدي. خذ هذا أيضا. ما هذا الصوت؟ المرشدة، هيا لنلقي نظرة على أقفاص الحيوانات. هيا بسرعة. أرجوك تراجع. مسكين. وضعوه هنا ليحصلوا على المال. لقد ذكرتني بالأنثى التي دافعت عن صغيرها وقتلت. إنه ولد شجاع. أفسحوا الطريق. ما الذي يحدث هنا؟ هذا الصبي اقترب من الدب الثعلب فخفت عليه، ولكن سرعان ما بدأ الدب يلعق يده. ابتعد عنه ولا تقترب منه ثانية، وإلا فصفص لحمك عن عظامك. أليس كذلك؟ غير صحيح. هل تريد إنقاذ الدب؟ لن أسمح بذلك. مهما حاولت فلن تستطيع أخذه مني. يا له من صياد قاس. ترى هل والدي مثله؟ سآخذ أجرتي فقط. يا للأسف، يبدو أنني لم أستطيع السفر إلى جزيرة دورا.
انتهت رحلتي في هذا القفص. ليس باليد حيلة. لص؟ آسف، ظننتك لصا. ما الذي تفعله هنا؟ ألا تريد السفر؟ اطمئن، ستسافر. قررت مساعدتك لأنك لطيف. سأخرجك بهذا المفتاح من سجنك. هيا بسرعة. نسيت شيئا مهما. أتعرف ما هو؟ الحيوانات. رائع. هيا انطلقي انطلقي. هيا بسرعة إلى الغابة. يا له من طفل رائع. امسكوها! أنت من أطلق سراحها؟ أجل أيها الشرير، ولست خائفا. تقولها بكل وقاحة أيها الطفل المتشرد. هيا لقنه درسا قاسيا. لا، سأعيده إلى القفص ثانية. ما رأيك؟ أليس هذا هو العدل؟ أنت صياد جشع حقا. يا لوقاحتك، كيف تجرؤ على توجيه إهانة كهذه لي؟ أيها الصياد، لا تستنجد به، فهو مغمي عليه ولن يستجيب لك. بضربة واحدة أسقطه. لا تتعجب يا صغيري، لو كان صيادا حقيقيا لاستطاع أن يدافع عن نفسه. انظر إليه. أنت رائع. انظر، سأحتفظ ببطاقة الصياد، فهو غير جدير بحملها أبدا. توقف. سأعيد إليك نقودك التي سرقتها. إذا كنت ستعيد النقود إليه فلماذا سرقتها؟ أنا لم أحصل على أجري لقاء عملي يا جون، وعندما وجدتها أكثر مما أستحق أعدتها. أسئلته محرجة. يجب أن تسرع وإلا فلن نلحق بالسفينة. حان وقت الإبحار. ارفعوا الأشرعة. انتظرنا يا سيدي، أريد أن أسافر معك. وأنا أيضا. تأخرتما ولن أوقف السفينة. الحقا بنا سباحة. لا. اقتراح الربان رائع. سيلجأان الآن إلى السباحة الحرة. بل السباحة ظهرا، وهذا أسرع لهما. لا فائدة من هذا الجري. أنا سأتولى الأمر. لن أدع هذا الصغير وحده، سأتبعه. قلت إنك ستتولى الأمر، ماذا ستفعل؟ اتبعني فقط. ماذا سيفعلان؟ هل جننت؟ الآن. انتبه. تمسك بي. سيدي، أنت بخير؟ لا تنادني سيدي، نادني السيد يوريو. إنه عمل رائع. أتوقع أن يكون هذا الطفل صيادا ماهرا في المستقبل. لن أنساك أبدا يا خالتي. سترون حوادث مثيرة وشائقة على ظهر السفينة التي ستنقلنا إلى جزيرة دورا. تابعونا لكي تستمتعوا بمشاهدتها، واحرصوا على ألا تنسوا موعدنا.